مرحبا بكم في الجزء الثاني من صحيح ديال المباراة ديال لينا 2014. خلينا في السؤال رقم 6. لو شيما ريبريزونت ان باراليبيبيد ريكتونغل ترونكي. كما كتشوفوا الان الشكل غادي يظهر امامكم في الشاشة. لا فيو ا كوريسبون ا. هاد المتوازي المستطيلات مقطوع من الطرف، كما تشوفوا هذوك الخطوط لي بوينتيغي كيعنيو انه مقطوع من الطرف، وطلبوا منا اننا نختاروا وحده من هاد لي فاس اللي كيمثلوا هذيك لا فيغور. واش لا فيغور 1 ولا فيغور 2 ولا لا فيغور 3؟ الجواب الصحيح هو لا فيغور 2. علاش؟ حيت الا جينا نشوفوا لا فيغور من الفوق ما غادي يبان لينا حتى شي حاجه اخرى من غير انه واحد الخط بحال هكا نازل، واخا انه كاين واحد واخا هو هابط واحد شويه ما غاديش تبان لينا حيت حنا شفناها من الفوق. يكفي انك توضع راسك في مكان الشيما، تحاول تخيل الشيما، تحاول تخيله كانه قدامك، وديك الساعه غادي تقدر تجاوب على الجواب بطريقه صحيحه. السؤال السابع: كيل اي لا فيو دو سوت اوبجي. فاش كنقولوا فيو دو دوسو ما تخلطش فيو دو دوسو مع فيو دو دوسو. فيو دو دوسو هي من التحت، فيو دو دوسو هي من الفوق. باش غنشوفوا لي بوينتي، هاد لي بوينتي كيعنيو انه كاين واحد الثغره او واحد الثقب كاين في الشكل. كما تشوفوا انه الثقب كاين في الدائره الثالثه، يعني اخر دائره، يعني ان الجواب الصحيح غادي يكون هو الجواب السي. كما تشوفوا هنا الثقب كاين هنا، يعني ان اخر دائره هي اللي غتكون كتمثل الثقب، اما الدوائر الاخرى ما فيهاش الثقب. ننتقل للسؤال الثامن. Dans cette pièce, vue en perspective, la colonne A a été produite et repositionnée dans la salle deux fois à l'identique, dans le respect de la perspective, et trois fois dans une autre échelle plus grande ou plus petite. Reportez les numéros correspondants aux deux colonnes identiques à la colonne A. بالنسبة لهذا السؤال هنا طلبوا منا أننا نحاول نحدوا هاد الشكل هذا اللي كيتعاود جوج مرات. قال لك كاين هنا هاد الشكل ا عاودنا 5 ديال المرات، ثلاثه المرات هنايا من هاد الشكل يا اما كبر من الشكل اولا صغر منه، وجوج مرات اخرين بحالو تماما. هنايا خصنا نحدوا هادوك جوج ديال الاشكال اللي بحالو تماما. غادي نبروسيديو باغ اليميناسيون، غنشوفوا الاشكال اللي ماشي كيبانوا لنا انهم ماشي بحال الشكل ا وغنحيدوهم. بحال دابا عندنا الشكل 1 والشكل 5 عندنا في نفس السطر، يعني ان ما يمكنش يكونوا نفس القياس ديال او هما اصلا مختلفين، يعني غادي نحيدوهم. يبقى لنا الشكل 2 3 و4. كنلاحظوا ان الشكل 2 قريب من الشكل ا، يعني ممكن يكون كيساوي، وكذلك الشكل 4 حتى هو قريب، غير هو ان الشكل 2 والشكل 3 مختلفين ماشي متساويين، حيت الشكل 3 كيبان كبر من الشكل 2. الا زدنا رجعناه شويه خطوه للقدام غادي يولي كبر منه كثر، وزدنا ردينا اكثر غادي يولي كبر من ا، يعني غيبقى لنا غير الشكل 2 والشكل 4. الشكل 4 واخا كيبان صغير ولكن غير حيت بعيد، اما الا جينا قربنا اكثر راه غادي يولي بحال الشكل ا في القياس. يعني الجواب الصحيح هو الاشكال 2 و ا. ننتقل الان للسؤال التاسع. Quelle est approximativement la surface du studio représentée au-dessus en plan؟ عطاونا واحد الاستوديو اللي هو متكون من دي سال، تكون من دي شامبر، من ان كراج، من تيراس سيجور. هو على ما اظن انه باش غادي نحسبوا لا سورفاس دو ستوديو خصنا ضروري نقصوا منه لا سورفاس دو تيراس و سورفاس دو كراج باش تبقى لنا سورفاس دو ستوديو بوحدها. وكيفاش غادي نحسبوا؟ غادي نحسبوا بالمسطره، غادي نحسبوا الطول في العرض وغادي نحاولوا نجمعوا، وغادي تعطينا القيمه 40 متر مربع. السؤال العاشر. ان paysagiste veut connaître la hauteur ST d'un arbre. Il se place à 28 mètres du pied de l'arbre, sur un sol horizontal. Son œil haut étant situé à 1,6 mètres du sol, son adjoint plante un bâton AB de 2,5 mètres verticalement à 3,6 de lui, de manière que son œil haut, l'extrémité A du bâton et le sommet S de l'arbre soient alignés. Il dessine un schéma où ST et AB droite verticale sont parallèles. Le tracé de OD lui permet de calculer SD puis ST. La hauteur de l'arbre est وحده في الاختيارات A 7.7 متر، B 8.6 متر، C 17.5 متر. كيفاش غادي نديرو؟ غنحسبوا هاد الطول ديال هاد الشجره اللي بغى يحسبها هاد الشخص اللي هو بعيد عليها 28 متر،
واللي دار واحد قدامه واحد ان باطون متوازي مع يعني ان لو سومي ديال لارب والعين ديالو على استقامه وحده. كيفاش غنديرو؟ غنحسبوا الطول ديال الشجره. باش نحسبوا ديال طون الشجره غادي نستعملوا هاد الزاويه هذه اللي هي الفا، وغادي نحسبوا طونجونت الفا. طونجونت الفا كتساوي ا سي على او سي، ا سي على او سي. ا سي كتساوي هاد المسافه ا بي ناقص مسافه بي سي كنحسبوها، و او سي حتى هي عندنا معروفه كنحسبوها، كتعطينا 2.5 ناقص 1.6 على 3.6. من بعد ما كنحسبو كنلقاو طونجونت الفا كتساوي 0.25. من بعد كنحاولوا نحسبوا كذلك نفس طونجونت الفا ولكن من خلال قياسات اخرى، من خلال اس دي و او دي. او دي عندنا معروفه، اس دي هي المجهول اللي كنقلبوا عليه. طونجونت الفا كتساوي اس دي على او دي اولا او تي نفس المسافه. اس دي كتساوي طونجونت الفا ضرب او تي، كنديو او تي الطرف اخر وكنحسبوا تطبيق عددي 28 في 0.25 طونجونت الفا اللي كنا حسبنا قبل كتعطينا اس دي كتساوي 7. يعني هذه المسافه هنا كتساوي 7. الا بغينا المسافه الاجماليه من هنا لهنا غادي نزيدوا على المسافه دي تي اللي كتساوي طول ديال الشخص 1.6، غادي تعطينا 7 زائد 1.6 كتساوي 8.6. بهذا احبتي في الله نكون قد وصلنا الى نهايه حلقه اليوم. اتمنى من صميم القلب ان تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. ان كان لديكم اي تساؤل او اي اشكال او اي شيء لا تترددوا في طرحه في التعليقات. كان معكم ابو مصعب من قناه ذاكر تنجح، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الى حلقه مقبله.